Yo واش اخويا، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم كاملة مزيانه. اليوم نهار مشمش وغنخرج الطويرات يعيشوا الحياه. مع شحال هادي ما خرجتهم، كان شوية البرد وبعض المسائل فما كنساليش اليوم. فاليوم ان شاء الله نخرجهم يتشمشوا ونقاد لهم العيبات ونوريكم واحد اللعيبة زويونه تقدروا ديروها نتوما، ونشرح لكم واحد المسالة اخرى. وها الطويرات تبارك الله ما شاء الرحمن. دابا ان شاء الله غادي نخرجوهم، الله يبارك. دابا جالسين دايرين القيلوله، غنشدوهم ان شاء الله ومن بعد نقيو لهم هاد اللاطات ديالهم. وها هو باولو، الله يبارك. هي شوف شوف، الله يبارك، اللهم بارك. هانتوما دابا ان شاء الله نخرجوهم. الصراحة كاينه الشميشه، هانتوما الصراحة كاينه الشمس، الله يبارك، اللهم بارك، الله يبارك. كما شفتوا الخوت، الصراحة كاينه واحد الشميشه زويونه ديال تدواش، والفريخات تا هما راه مصهادين. الصراحة الجو شوية مزمور، فنخرجوهم ان شاء الله يتشمشوا والله يدير الخير. وها هما الطيور، الله يبارك، شوف شوف ما شاء الرحمن. بالنسبة لهاد الماء اللي كنرش لهم به، الا ما لقيتيش شي دواء كيطرد الحشرات، فقط كنستعمل انا بعض المرات الحامض. كدير الحامض في الماء وتخلطو ورش ليه الفريخه، تا هما راه كاملين بايدوش، الله يبارك. شوف ما شاء الرحمن، الله يبارك، شوف شوف، اللهم بارك. واليوم راه الجو مشمش الخوطره، داكشي ناضي. وهنايا باولو تا هو مصدعني باغي يخرج، غادي نحاول نديرو في واحد الكاس صغيور ونخرجو تا هو ان شاء الله. فالنصيحه الخوت اللي بغيت نقول لكم، وهي بالنسبة للناس اللي كيبغيو ينظفوا المكان ديال الفراخ ولكن كيبقى يعنكشهم داك الريش، كيبقى يطير ليهم une fois هو كيجرب في الطابة الريش كيبقى يطير حتى كتكره انت الفراخ. انا نقول لكم نصيحة وصغيوره وزويونه، قبل ما تشطب غتشد هذاك البخاخ ديال الماء رشاشه، غادي ترشي رشه وحده، رشه وحده، رشه ولا جوج صافي، في ديك البلاصة اللي فيها الريش رشه ولا جوج صافي وشطب، ما كيبقاش يلصق في الشطابه هذه وحده. ثاني حاجة ما كيبقاش يطير مع داك الماء، une fois كيقيس الريش كيختل ليه داك الوزن اللي كيكون عنده خفيف، لان الريش كيكون عنده واحد الوزن خفيف، داكشي علاش كيطير غير بسبب الهواء كيطير. اما ملي كدير ليه الماء كيتقال. فهذا هو ال plan اخوتي. فكما شفتوا الخوت طويرات تبارك الله ما شاء الله، وريتكم حتى ديك الطريقة اللي كنظف بها، طريقه زويونه وسهلة. ما عرفتش واش كنتو عارفين ولا لا، كتبوا لي في التعاليق. بالنسبة لدابا اهم حاجة هي بالنسبة للدراري اللي باغي يربحوا معنا فريخات وتا هما بغا يتولوا يكون عندهم شي طوير من عند خوهم عبد الرحمن. بالنسبة للخوت كنت درت لكم داك ال plan ديال ان كتبقى تسمعوا واحد الكود في فيديوهات. الصراحة لاحت شي فيديوهات فيهم كود، ولكن الدراري معانا كاين بزاف ديال الفيديوهات في فيسبوك، فالدراري ما عرفوش الكود مزيان وكذا والعيبات. فغادي ندير واحد الطريقة زويونه، هي انني الخوت هاد الفيديو نيت اي واحد فيكم يكتب فقط الانستغرام ديالو، نتفاداو النوامر، غير الانستغرام ديالك حطو يكون صحيح 100% صافي، غير حطو وغادي الخوت نشدوك الانستغرامات دوك السميات نجمعهم نديرهم فراق وغادي نخلط ونديرها، ما كاين لا غش لا والو باش تكونوا فاهمين الخوت. ونوريكم حتى واحد جوج طويرات بغاهم الاخ ديالي، فما يمكنش انني نردها في وجهه، غنخلي ليه واحد جوج طويرات، والطويرات اللي بقاو غادي نديروا عليهم مسابقة بهذه الطريقة غتكون عادلة، ما كاين لا تخلويط فيها لا حتى حاجة، نتوما راك عارفين المصداقية ديالي. واجي نوريكم الطويرات دابا اللي نعطي الاخ ديالي والتحياتي. ها هما الطويرات تبارك الله ما شاء الرحمن الخوت، ها هما ما شاء الله راه باقيين كيما هما، باقيين كلشي الفريخات. فها هو القفيز ان شاء الله اللي ندير ليه فيه. فكما عارفين نتوما الخوت راه غير هادشي باش نضحكوا ونشطوا مع بعضياتنا، ما كيهمش المقدار ديال داك الطائر، وانما كيهم ديك le geste وصافي كما كنقولوا الخوت. المهم الاخ ديالي راه بغا هذا، ها هو الله يبارك، وديك النتوه راه هي اللي لهيها، شتيها ها هي ديك اللي لهيها. وانتم الخوت ها هما كاينين الرينبوات الله يبارك، انتم اللهم بارك، ها الرينبوات، ها هوغوات، ها هما جوج نتوات، وها ذكير، وها هي نتوه اخرى ديال ال rainbow الله يبارك ما شاء الرحمن. فاجي دابا نخرجهم ونديرهم هنايا ونوريكم الخوت. هي النتوه الاولى ها هي الله يبارك، باش تعرفوا راه عندنا فراخ نقيين، ونتمناو من ربي ان شاء الله ما يحشمناش الخوت. ها انتم ما شاء الرحمن الله يبارك، ها هي ما شاء الله. بالنسبة للخوت واحد الحاجة بغيت نقولها لكم بالنسبة لهادي فين هي، واحد النشوة هادي بيضة، يمكن هاد النشوة البيضة. فاش كنت حاطه في المسرح كانت تزوجات مع واحد الطائر هنا وبيضات، يعني باش تعرفوا الفلاخ تبارك الله راه ملاح. كانت بيضات، واش هادي ولا هادي؟ راه ما كنفرقش بيناتهم، مع نفس اللون، غير وحده عندها bague وحده لا. الله يبارك. حنا دابا نجبدو داك الذكير، وها هو الذكير تبارك الله. شوفوا هادشي تبارك الله كامل الانتاج ديالي بال bague ديالو بكل شيء، الله يبارك اللهم بارك. اجي يا وليدي ما شاء الله. ونتمناو الخوت يا ربي الهلا تحشمنا ان شاء الله، تنشوم يجيوكم شي طويرات بحال ما هكا زويونين ما شاء الله، الله يبارك. وها هما الطويرات ديالكم، راه كلشي نقي. اللي ما عجباتوش شي حاجة يقول لي راه ما عجباتنيش. ها انتم كلشي نقي. انا نجبد لكم دابا شي وحدين ونوريكم، الله يبارك. انا الخوت جبت لكم هاد النتوه البيضاء، شوف تبارك الله كلشي نقي، الله يبارك. ها انتم خصها نقي لها واحد شوية المنقار، نقطعوا لها شويه. شوفوا تبارك الله النقا، اهم حاجة هي تشوف الحوض ديال الطائر النقا. ها هي بيضة ونقي، شوف ها انتم الله يبارك. هذه الاولى، هذه بلا bague. شوف انا جبت لكم اللي بال bague، راه هي، ها هي. والله العظيم الا بزاف جبت مع قبيحة. ها انتم شوفوا الشنقه ما شاء الله، ها الحوض تبارك الله، ها ال bague ديالها، ها انتم النقا ما شاء الله. فراخ كيشعلوا تبارك الله، الله يبارك. اجي رجع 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 رجع. وانتم باقي نجبد لكم شي rainbow تشوفوه. ها انتم كاين هذا ال rainbow، هذا الصراحة اللي جا فيه والله الا زوين تبارك الله، الله يبارك. ها انتم الله يبارك، شوفوا النقا، شوفوا الزين، ها ما شاء الله، الله يبارك، ها الله يبارك. وانتم كاين هاد التكير ديال هاد الهوغو، الله يبارك. حتى هو نجبدو لكم باش كلشي يتولع وينشط ليا مع راسو. كاين هذا الخوت، هاد التكير ديال الهوغو، ولكن باقي خصو واحد شوية الاعتناء. ما شفتوش الخوت، شوفوا شنو عندو في المنقار. كاين واحد شوية ديال هنا الفطريات، خصني تنتهلا فيه مزيان. وشوف شوف رجلي ما كنتش. هذا الصراحة من درويش الخوت هاد الذكية اللي عندي، ها هو شوف راه من اكثر الذكور اللي دراوش من نهار شريتو صراحة درويش. ها هو الخوت راه ما يعض ما والو، ها شو كيشادو شده ديال العضان وما يعضكش. ها ندخلو. المهم هذا خصو واحد شوية العلاج نعالجو. المهم بقى غير هادو، الا شي واحد بغاة راه صافي راه نصيفطو ليه. اللي ربحو ما بغاش يصبر حتى نقيو وكذا، راه بحال كلشي زين، الله يبارك. هانتوما راه كلشي ملاح، الله يدير الخير وتبارك الله عليكم، تحياتي. والخوت هنايا كنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو، راه من الفريخات فين دخلناهم. فكما فاش تشوفوا شي نهير مشمش ضروري تخرجوا فيه الطويرات، ندوش لهم سوا باشياء اللي هي طبيعية ولا شي حاجة اللي كطرد الحشرات، باش نحافظ على الصحة ديالي ونحافظ على الصحة ديال الفريخات ديالي. واخر حاجة خوت، ما تنساوش ديك المسابقة. كما قلت لكم فقط le geste، ما كيهمش الطائر كيم داير ولا القيمة ديالو ولا النوع ديالو، كيهم دوك le geste وديك الذكرى اللي كتبقى عند الانسان. فتبارك الله عليكم وتحياتي لكم. وكما قلت لكم فقط خلي الانستغرام ديالك في التعاليق، و obligatoire انك تكون abonné عندنا في انستغرام، وضروري في يوتيوب راه ضروري تكون abonné في يوتيوب. فتحياتي لكم تبارك الله عليكم، الله يدير الخير اخوتي العزاز، تحياتي.